السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في لاشين ديالكم العلم النور. هاد لاشين هادي اللي المحتوى ديالها إن شاء الله غادي يكون علمي محض، سواء دراسة سواء ثقافة عامة المهم أن المحتوى إن شاء الله غادي يكون علمي محض. وإن شاء الله اليوم غادي نبداو في اون اوتر بارتي دو لا بيولوجي فيجيتال واللي هي لا بارتي ديال مود دو في دي فيجيتو كورموفيت. كان هو لو تي دي رقم 5 على ما كنظن. المهم نبداو فيه ان شاء الله وعلى بركة الله، واللي ما فهمش شي حاجه يخلي لنا كومونتير، وان شاء الله ملي غادي نشوف لي كومونتير ديالكم غادي نجاوبكم في اقرب وقت ان شاء الله. دونك نبداو على بركة الله. L'hétérotrophie et l'autotrophie. C'est quoi l'hétérotrophie et c'est quoi l'autotrophie? D'une manière générale, les végétaux cormophytes sont des organismes autotrophes. Yani, en général, les cormophytes ont des organismes autotrophes. Yani, qui تغداو على الاوتوتروف. يعني كيصاوبوا الماكله ديالهم بوحدهم، يعني عنده كيقدر انه يصاوب الماكله ديالو بوحدو. En effet, étant donné qu'il s'agit d'organismes assimilateurs qui, grâce à la photosynthèse, ont juste besoin d'éléments d'origine minérale, l'eau et les sels minéraux, solution du sol, et carbone minéral CO2 atmosphérique, on dit également que ce sont des organismes photolithotrophes. يعني هاد les organismes végétaux أو لا les cormophytes en général هما les plantes، هما des plantes اللي كيعتمدوا على la matière minérale وعلى CO2 وعلى la lumière. هذه هي الماكلة ديالهم. كيما حنا كنتغداو على لا ماتيير اورغانيك اللي هي سوا دو بان، يعني سوا كتاكل الخبز سوا كتاكل بطاطا سوا كتاكل مطيشه سوا هادي هي الماكله ديالنا حنا. بالنسبه لنا حنا لي فيجيتول الماكله ديالهم هي CO2 اتموسفيريك اي لي سيل مينيرو، يعني الاملاح المعدنيه. هادي هادو هما الطعام ديال لي فيجيتو. On dit également que ce sont des organismes photolithotrophes. هاد photolithotrophe هو السمية اللي تقدر انها تجي مع لي فيجيتو، هي السمية لا بلو ادابتاتيف او فيجيتو. يعني هو الاسم اللي يمكن لينا نعتبره الاسم الدقيق ديال لي فيجيتو. هما فوتو يعني جايه من لا فوتوسينثيز، يعني جايه من الضوء، يعني فوتو من الضوء، ليتو جايه من المينيرال، تروف يعني لا تروفي هي الماكله، يعني الماكله اللي كياكلوا. يعني فوتو يعني الضوء و يعني فوتو ليتو تروف، فوتو ضوء، مينيرال اي تروف يعني besoin de manger ou d'assimiler. Donc cependant, certains végétaux cormophytes ont un mode différent par rapport à ce cas général. On va citer 3 cas. كاينين واحد لي فيجيتو واحد اخرين اللي عندهم واحد لو مود ديال الماكله ديفيرونت على هادشي اللي كتشوفوا دابا. عندهم واحد لو مود اللي هو ديفيرونت. كاينين 3: l'utilisation de matières organiques qu'elle modifiait pour les rend utilisables mais sans contact direct avec d'autres organismes. On parle de saprophytisme. شنو هو السابروفيتيزم؟ هو يعني انهم كيتغداو على المواد الميتة، يعني المواد العافنة. وغادي نشوفوا des exemples pour les saprophytismes. les saprophytismes غنقدروا نلقاو لي شامبينيون بواحد النسبة كبيرة ce sont des saprophytismes، وكاينين بنسب أخرى symbiotique et parasitisme. المهم حنا نشوفوا باغ ديتاي هاد المسائل هادو. Le prélèvement direct de matière organique nécessite à partir d'autres organismes vivants. On parle de parasitisme. شنو هو البارازيتيزم؟ هو ان واحد لا بلانت، واحد النبته
كتطفل على نبتة أخرى وكتغذى من المكونات ديال ديك النبتة الأخرى. يعني هي كتغذى على المكونات ديال النبتة الأخرى. وحنا نشوفو هادشي باغ ديتاي، ما بغيناش نطولو في الهضرة حيت أصلا هاد البي دي اف هذا طويل شوية. L'association à bénéfice mutuel ou la symbiotique avec des prokaryotes ou des champignons, on parle de symbiose. Donc l'association à bénéfice mutuel, يعني c'est quoi mutuel؟ يعني هي symbiotique أو لا réciproque، يعني يعني أنا كنعطيك وأنت كتعطيني. يعني انا كنعطيك واحد الحاجه، مثلا انا عندي البطاطا كثيره وانت عندك مطيشه كثيره، انا غنعطيك من البطاطا وانت غتعطيني من المطيشه. هذه هي السيمبيوز. يعني كيكونوا واحد جوج ديال النباتات كيكونوا كيتشاركوا بيناتهم الماكله ولا فوتوسynthèse، وهادشي غادي نشوفوه في باغ ديتاي في هاد لي باراغراف اللي جايين. Donc le saprophytisme, c'est quoi le saprophytisme؟ On considère qu'il existe deux types de saprophytisme. يعني كاينين جوج ديال لي تيب ديال le saprophytisme. كاين l'hémisaprophytisme et l'holosaprophytisme. L'hémisaprophytisme, c'est quoi؟ Ce sont des plantes chlorophylliennes à saprophytisme partiel qui peut être facultative. يعني كيكونوا نصف يعني كيتغداو على المادة الميتة. يعني 50% من الطعام ديالهم من المادة الميتة، و50% تقدر تكون من لا فوتوسينثيز. وهما اصلا كيكونوا دي بلونت كلوروفيليان، يعني كيديروا يعني مادام انهم كلوروفيليان يعني كيديروا لا فوتوسينثيز. اسابروفيتيزم بارسيال، يعني هنا ملي غنهضروا على سابروفيتيزم بارسيال كي بو اتر فاكولتاتيف، يعني هنا عندهم واحد النسب محدده من لو سابروفيتيزم، يعني كياكلوا واحد النسبه محدده من العفن، تقدر تكون قليله بزاف. المهم انهم يعني نقدروا نقولوا نصف سابروفيتيزم، يعني نصف تغذية على المواد الميتة. والمواد الميتة شنو كنعرفوا؟ مثلا شي كائن حي مات في الغابة، مثلا مات شي أرنب مات، ملي كيموت داك الارنب كتوقع عليه لالتيراسيون، يعني كيخسر وكيبدا يدواد وكيبدا تيتعفن لا ماتيير، يعني داك لا ماتيير كتعاود ديغرادا وكتعاود تحول، يعني كتكون ماتيير اورغانيك. هذاك الحيوان كيكون ماتيير اورغانيك وعاوتاني كتوقع عليه لا ديغراداسيون بور دوفونير اون ماتيير مينيرال، يعني كيوليو عندنا واحد ماتيير مينيرال وكيعاودوا يتغداو عليه النباتات. ولكن هنا لو سابروفيتيزم يعني انهم كياكلوا ديريكتومون لا ماتيير اورغانيك original saprophytisme. L'holosaprophytisme, ce sont des plantes non chlorophylliennes à saprophytisme total. هادو لي holosaprophytisme يعني كيتغداو سولمون على المادة العفينة، يعني كيتغداو غير على المادة العفينة، بحال مثلا الخشب عفن لينا في الغابة، اولا الاوراق ديال الشجر تعفنوا، اي حاجه تقدر تخيل لك في راسك معفنه دو ماتيير اورغانيك راه كيتغداو عليها. وهادو كيكونوا نون كلوروفيليان، يعني ما فيهمش لا كلوروفيل، يعني ما كيديروش لا فوتوسينثيز. وهادو بالنسبه لي زولو سابروفيتيزم عندنا لي شامبينيون، حيت هما اللي ما فيهمش لا كلوروفيل وكيكونوا سابروفيتيزم. هنا غادي نقدروا نذكروا ليكزامبل ديال لي شامبينيون، لي ميكسوميسيت باغ اكزومبل، ce sont des saprophytismes. Donc, l'exemple de l'holosaprophytisme. D'une manière générale, ces espèces sont caractérisées par une importante régression de l'appareil végétatif. Le premier exemple et la deuxième. Le premier exemple, Monotropa hippopiti. Les plantes. Une espèce. C'est une association avec un champignon et à travers son mycélium, cette plante peut prélever de la matière organique chez une autre plante, généralement un arbre. Il y a une association avec un champignon, يعني واحد la plante مع champignon à travers son mycélium، يعني واحد البلانت
بلاش نشوف واش كاين شي تصوير هنا باش نشرح لكم مزيان. هنايا de ça profite de ce sondé ça profite هذا الباراديزم. اوكي هي واحد l'association ما بين واحد le champignon. À travers son mycélium, cette plante peut prélever de la matière organique chez une autre plante, généralement un arbre. يعني هاد الميسيليوم هذا كيقدر انه ياخد لا ماتيير اورغانيك من واحد لا بلونط واحده اخرى. كيقدر انه ياخدها من واحد لا بلونط واحده اخرى. هذا هو ليكزومبل الاولاني بالنسبه لولو سابروفيتيزم. وجينيرالمون هنايا لو سابروفيتيزم يعني ماشي سيمبيوتيك. دونك هذيك لا بلونط اللي غياخد منها هذيك لا ماتيير اورغانيك ضروري ما غتكون ماتت. يعني دوك لي ميسيليوم غادي يدخلهم في ديك لا بلونط وغادي يبدا يمتص منها لا ماتيير اورغانيك ديريكتومون. يعني هذا هو لو سابروفيتيزم. يعني لو سابروفيتيزم اوريجينال يعني 100%. يعني كيتغدى على الماده الميته. يعني واحد الاربغ اللي هي مات كيخشي فيها هو دوك لي ميسيليوم ديالو. يعني دوك لي فيلامون ديالو كيبقى يمص في لا ماتيير اورغانيك ديريكتومون. ليكزومبل الثاني لي نوسيا نيدوس افي. L'association stricte avec un champignon qui commence dès la germination et formation de mycorhizes racinaires. بالنسبة لهذا تقريبا تا هو بحال لو بروميير اكزومبل. هنا عندنا واحد l'association avec un champignon qui commence dès la germination et formation de mycorhizes racinaires. يعني هادو كيصاوبوا لنا دي ميكوريز. هاد الميسيليوم هذا الشامبينيون كيدخل دوك لي ميسيليوم ديالو وكيفورمي دي ميكوريز. يعني لي ميكوريز هو واحد لو تيب ديال واحد الفيلامون كيصاوبوا لو ميسيليوم كيقدر انه يكون عنده بيه كونتاك مع لوطخ اربر. ما عرفتش انا واش كاين دي زيكزامبل هنا كاينه مونوتروبا هيبوبيتي. Donc on peut définir ici les mycorhizes racinaires comme une symbiose entre la plante et les champignons. Donc c'est une symbiose ما بين ديك la plante وما بين داك le champignon. كاين le parasitisme. وهذا الباراغراف هادي غادي نلقاو فيها دو بارتي. كاين ليمي بارازيتيزم اي لولو بارازيتيزم. يعني كيكون سواء نصف يعني كيتطفل عليها سواء نصف طفيلي. يعني غادي ماشي طفيلي يعني يتطفل عليها بواحد ب50%. سواء غادي تطفل عليها 100% وغادي يقدر كاع يقتلها كاع. المهم حنا نشوفوا هذا l'exemple هذا. comme le cas précédent on considère qu'il existe deux types. كاين l'hémiparasite et l'holoparasite. L'hémiparasite c'est les organismes chlorophylliens donc capables de faire de la photosynthèse. Donc ils sont capables de faire la photosynthèse. يعني هادو فيهم la chlorophylle. يعني هاد لو تيب هذا de parasite كيكون عنده la chlorophylle. يعني كتكون عنده la chlorophylle يعني كيدير لا سانتيز ديال لا ماتيير اورغانيك ديالو. ولكن كيكون عنده واحد لو دوغري ديال لو بارازيتيزم. كيكون عنده واحد لو دوغري يعني واحد النسبة مئوية ديال التطفل على ديك النبتة. حنا غادي نشوفو. Cependant ils prélèvent au niveau du bois de leur hôte des substances nutritives. La nutrition azotée peut être d'origine organique donc facultative. يعني انا على ما بان ليا فهاد لا بارتي هادي la nutrition azotée peut être d'origine organique. يعني هاد لا بلونط هادي دونك كدير لا فوتوسانتيز ديالها بوحدها. اي شيميكمون il est incapable باش دير. يعني هي incapable باش انها دير واحد لو بريليفمون ديال لازوت ديالها. دونك كتطفل على نبته اخرى باش تاخد منها لازوت.
La nutrition azotée peut être d'origine organique. Ok, elle prélève au niveau du bois, de leur hôte, des substances nutritives. يعني كتاخد des substances nutritives و كتقدر تاخد منها حتى la nutrition azotée. Pour les holoparasitismes, دونك هنايا ملي شفنا ليميبارازيتيزم قلنا عندها لا كلوروفيل وكتاخد لا ماتيير اللي كتكون ناقصاها على حساب كل نبته وكنظن بالنسبه لليميبارازيتيزم كاينه واحد لا بلونط اللي هي معروفه وقيلا سميتها لا كاكتوس على ما تنعقل نشوف وقيلا هي هادي هاد الصفرة هادي اللي فوق منها جات فوق لا بلونط la cascute, les cuscutes, désolé, les cuscutes, هما les cuscutes سميتهم وليني غنشوفهم واش في لو تيب دونك هادي اولوبارازيتيزم désolé دونك هادي اولوبارازيتيزم يعني كتطفل 100% على النبتة. بالنسبة لهاد البارتي لو بارازيت غادي نشوفو organisme non chlorophyllien qui prélève non seulement des substances au niveau du bois mais également au niveau du libère. La nutrition azotée est d'origine organique. يعني حنا ملي كنسمعو هنايا لو ليبر يعني هنا لو ليبر شنو كيقصدوا لنا هنا بلي لو ليبر لو ليبر هنا هو لو فلويم وكنعرفوا بان لو فلويم هو المسؤول باش انه كيجيب لنا لا ماتيير يعني دابا الكزيلام كيجر لينا الماكله يعني لي غاسين كيمتصوا الماكله الكزيلام كيطلع ديك الماكله الاوراق ديال الشجر فين كتوقع لهم عاوتاني لا ترانسفورماسيون يعني كتحول ديك الماكله اللي هي اللي هي مينيرال كتحول لينا اورغانيك بلا فوتوسينثيز وبدا رياكسيون شيميك واحد اخرين. يعني ملي كتحول لينا لا ماتيير مينيرال شكون اللي كيردها مثلا حيت لي غاسين بعادين علينا خصنا نعطيوهم حتى هما الماكله باش يقدروا يعيشوا يعني الفلويم غيهبط لينا الماكله اللي غاسين وحتى لدوك الفروع اللي جاو لتحت يعني داك الفلويم هاد النبته هادي كتقدر انها بواحد substance donc qui prélève seulement des substances يعني كتقدر تدخل انها تدخل لي فيلامون ديالها او لي غاسين ديالها كتدخلهم في ديك النبته حتى كتوصل لينا لو فلويم يعني كتوصل حتى للبلاصه منين كدوز لا ماتيير اورغانيك يعني هي ما كتمشيش تاخد ليها لا ماتيير مينيرال اللي جبدها لو كزيلام اللي جات لنا من لي غاسين وتاخدها هي ودير لا ترانسفورماسيون تردها لا ماتيير اورغانيك نو كتاخد لنا ديريكتومون لا ماتيير اورغانيك واجده وكتاكلها. لا نيوتريسيون ازوتي اي دوريجين اورغانيك يعني هاد النبته هادي كتعيش 100% سور لا ماتيير اورغانيك يعني كتبريلفي نيشان لا ماتيير اورغانيك يعني كتاخد لينا من ديك النبته الاخرى اللي هي متطفله عليها كتاخد ديريكتومون لا ماتيير اورغانيك. هذا كيتسمى لولو بارازيتيزم وهي اصلا ما عندهاش